الكل، على الكل، A و B و C، الناس الكل. طبعا في الاساس انت عندك ضيف، جبت استدعيت له الناس اللي يعرفها، الناس اللي يعرفها من الجمعيات الكبيرة اللي حبيتهم يكونوا في المحيط نتاعو. رقم واحد. رقم اثنين، حبيت نستدعي الرموز تاع الجمعيات. سي لطفي عبد الناظر رمز ويمثل رؤساء الجمعيات تاع النادي الصفاقسي. سي عثمان جنيح رمز في l'Étoile. سي سليم شيبوب، هذه هي المشكله، تو احنا نقعدوا نحكيو على الاخرين. سليم شيبوب، سليم شيبوب رمز في الترجي الرياضي التونسي. سهلة الحكايه، ما هي مش ما نسالوا احنا زوز مكشخين ولا حتى اللي نعرفهم، ديما بالنسبة لهم سليم شيبوب رمز. وثاني حاجه، الناس هذوما عندهم علاقة بنصر الخليفي، يعرفوه معناها، فهمت؟ انت كي تجيب ضيف تجيب له الناس اللي يعرفوه ووجوه رياضيه، مانيش بجيب له وجوه سياسية انا وزراء، نجيب له الناس اللي يعرفها باش يبدا à l'aise ويحكي معاه، عندهم علاقه. وثاني حاجه، حبينا عرس كروي رياضي، ما فيش، انا مانيش رئيس جمعية باش نجي نكرس، والا انا اليوم مش نطبق العدالة الانتقالية هذيك هيك عند الحقيقة والكرامة بن سدرين مسؤول عليها. انا اليوم جبت رموز الرياضة في تونس، رموز الرياضة لجمعياتهم في جمعيته. مشاكلنا احنا مع شيبوب كنادي افريقي هذاك موضوع ثاني. اليوم احنا واضحة العمليه، وانا زاد كرئيس جمعية مسؤول، مانيش باش نجي نكرس نبدا الحقد والكراهيه. حبيت.